في البداية محدش كان واخد باله. كل يوم قطعة غسيل بتختفي من فوق السطح، مرة قميص، مرة شراب. الناس بدأت تتوتر. واحد قال أكيد عيال بتلعب. واحد تاني قال لا، ده حد بيراقبنا. لكن الحقيقة الغريبة كانت بتحصل في نفس الوقت كل يوم قبل المغرب بدقايق، لحد ما واحد من الجيران قرر يراقب السطح. اختفى ورا الباب مستني، والساعة قربت على المغرب والهدوء كان مخيف. وفجأة شاف راجل كبير هدومه مقطعة بيطلع السطح بهدوء ويبدأ يجمع، لكن مش بسرعة. كان بيختار بعناية، يمسك القميص يبص له ويحطه في كيس. الجيران مسكوه فورا. حرامي، امسك حرامي يا جدع. لكن الراجل مقاومش ولا جري، بس قال جملة واحدة: أنا آسف بس البرد صعب قوي. الناس سكتت لحظة. واحد قال يعني بتسرق؟ أنا مش بسرق، أنا بدور على الدفء. وفي اللحظة دي ومن يومها كل يوم قبل المغربية كان في كيس بيتحط فوق السطح مليان هدوم نضيفة. والغريب إن محدش كان بيقول إن هو اللي حطها. وفي يوم واحد جديد في العمارة سأل: هو صحيح كان في حرامي هنا؟ ابتسم جاره وقال كان في واحد بيسرق، بس الحقيقة مش كل سرقة مجرد حاجة بتتاخد وخلاص. في ناس تفتكر ان الحرامي لما بيسرق هو بس بياخد هدوم او فلوس او حاجة مادية، بس الحقيقة اعمق بكتير. الحرامي مش بيسرق الحاجة، هو بيسرق تعبك، بيسرق شقاك اللي محدش شافه. كل قطعة غسيل كانت حكاية وراها تعب يوم كامل. وعلشان كده السرقة مش مجرد جريمة بسيطة، ده سرق جزء منك انت. قرية صغيرة هادية، كان هناك راجل عجوز اسمه الحاج فريد. كل صباح كان يجلس تحت شجرة التوت الكبيرة أمام بيته الطيني، ينظر إلى الطريق الترابي الطويل وكأنه ينتظر أحد. كان أهل القرية يمرون عليه ويسألونه: يا عم فريد، ماذا تنتظر كل يوم هنا؟ فابتسم ابتسامة هادية وقال: ابني سيعود. لكن الحقيقة إن ابنه غادر القرية منذ أكثر من 15 عام بعد خلاف صغير مع أبيه، ولم يعد منذ ذلك الحين. مرت السنوات وكبرت الشجرة، لكن الكرسي الخشبي تحتها لم يتغير. وفي يوم بارد من أيام الشتاء،
لم يخرج الحاج فريد كعادته. أهل القرية قلقوا عليه، فذهبوا إلى بيته فوجدوا إنه قد رحل بهدوء، وفي جيبه ورقة قديمة. فتحوا الورقة وكان مكتوب فيها: يا ابني، إن عدت يوم ولم تجدني تحت شجرة التوت فاعلم إني كنت هنا كل يوم أنتظرك. دخل شاب غريب إلى القرية وتوقف أمام الشجرة ونظر إلى الكرسي الفارغ وسأل بصوت مرتجف: أين الحاج فريد؟ نظر إليه أهل القرية بحزن، ثم فهموا لقد عاد الابن، ولكن بعد فوات الأوان. جلس الشاب ببطء على نفس الكرسي الخشب تحت شجرة التوت ونظر إلى الطريق الطويل كما كان يفعل أبوه، وكأنه ينتظر أن يعود الزمن.